اليوم غنشارك معكم السفنج بالسميد او السفنج بالفينو، كل واحد شنو كيسميه. هذا السفنج هذا راه ما فيهش دقيق، ولكن كيجي ناجح كيف ما كتشوفوا، كيجي خاوي من الداخل، والمهم من هذا الشيء كامل ما كيشربش الزيت. انا درت exprès زيت ديك المقله اللي قليت فيها هذا السفنج هذا، شفت ديك الزيت، داك المقدار ديال الزيت اللي درت، يعني ما تحركش نهائيا، ما شربش الزيت. جربوه راه اكيد غيصدق معكم وساهل ما فيهش تماره نهائيا. هنا درت 500 غرام ديال الفينو اللي هو السميد الرقيق جدا كيف ما كيسميوه بعض الناس. هنا درت شوية ديال الملحه، جوج معالق صغار ديال الخميره، ملعقة كبيرة ديال السكر، مع 250 ملي ديال الماء يكون دافئ. عجنته مزيان حتى حصلت على هذا القوام هذا، ومن بعد خليته حتى خمر مزيان. انا خليته ساعة ونص نيشان. هنا dégazيت مزيان ديك la pâte، حيدت من هذيك الخميره، درتهم على شكل كويرات، درتهم في بلاطو اللي déjà دهنتو بالزيت، كنخليهم يرتاحوا 5 دقائق صافي. كنشكلو هكايا وكنقليه في الزيت.